بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا وارث آدم صفوة الله. السلام عليك يا وارث نوح النبي الله. السلام عليك يا وارث إبراهيم خليل الله. السلام عليك يا وارث موسى كليم الله. السلام عليك يا وارث عيسى روح الله. السلام عليك يا وارث محمد حبيب الله. السلام عليك يا وارث أمير المؤمنين عليه السلام. السلام عليك يا ابن محمد المصطفى. السلام عليك يا ابن علي المرتضى. السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء. السلام عليك يا ابن خديجة الكبرى. السلام عليك يا ثار الله وابن ثاره والوتر الموتور. أشهد أنك قد أقمت الصلاة وآتيت الزكاة وأمرت بالمعروف ونهيت عن المنكر وأطعت الله ورسوله حتى أتاك اليقين. ولعن الله أمة قتلت ولعن الله أمة ظلمت ولعن الله أمة سمعت بذلك فرضيت به. يا مولاي يا أبا عبد الله، أشهد أنك كنت نورا في الأصلاب الشامخة والأرحام المطهرة. لم تنجسك الجاهلية بأنجاسها ولم تلبسك من مظلمات ثيابها. وأشهد أنك من دعائم الدين وأركان المؤمنين. وأشهد أنك الإمام البر التقي الرضي الزكي الهادي المهدي. وأشهد أن الأئمة من ولدك كلمة التقوى وأعلام الهدى والعروة الوثقى والحجة على أهل الدنيا. وأشهد الله وملائكته وأنبياءه ورسله أني بكم مؤمن وبإيابكم موقن بشرائع ديني وخواتيم عملي. وقلبي لقلبكم سر وأمري لأمركم منتبه. صلوات الله عليكم وعلى أرواحكم وعلى أجسادكم وعلى أجسادكم وعلى شاهدكم وعلى غائبكم وعلى ظاهركم وعلى باطنكم. بأبي أنت وأمي يا ابن رسول الله. بأبي أنت وأمي يا أبا عبد الله. لقد عظمت المزية وجلت المصيبة بك علينا وعلى جميع أهل السماوات والأرض. فلعن الله أمة أسرجت وأنجمت وتهيأت فقتال. يا
بالشأن الذي لك عنده بالمحل الذي لك لديه أن يصلي على محمد وآل محمد وأن يجعلني معكم في الدنيا والآخرة. إلهي بفاطمة وأبيها وبعدها وأمها والسر المستودع فيها. اللهم عجل لوليك الفرج والعافية والناس، واجعلنا من أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. اللهم شاف كل مريض، اللهم رد كل مريض، اللهم فك كل أسير، اللهم فرج عن جميع المعتقلين والمعتقلات. اللهم انصرنا على القوم الظالمين. اللهم ارحم شهداءنا الأبرار. اللهم احفظ جميع المراجع والعلماء وسيما ولي أمر المسلمين. اللهم اكشف هذه الغمة عن هذه الأمة بحضور، وعجل لنا ظهورا، إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا برحمتك يا أرحم الراحمين. الفاتحة لأرواح الشهداء والعلماء، لا سيما روح الإمام وأموات الحاضرين. ولثواب هذا المجلس للمرحومة صفية سعيد النشمي، والمرحوم طيبة عبد الله، والمرحوم عباس عطية، والشهيد يوسف، والمرحوم عبد الله المغرب.